اخوان، السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين على خير. اليوم غنعطيك من اقوى les astuces اللي كنخدم بهم في Airbnb et les secrets ديالي ملي l'appartement ديالي ما كتبقاش تجيب des réservations. Alors كنت هضرت déjà على masquer، انه كندير masquer l'annonce، كنبدل فيها شي حوايج وكنعاود نحطها يعني في Airbnb و sur place كيجيوني des réservations. Alors غادي تمشيو معايا دابا ال PC وغادي نوريكم بالدليل انه هاد l'option خدامه وانني ديما كنخدم بها وكننجح بها بزاف les appartements اللي كيطيحوا في le taux يعني d'occupation ديالو. السلام عليكم ونتلاقاو في اخوان، مرحبا بكم. وغنوريكم بالدليل على واحد l'annonce كنت خدام بها، ولكن كانت هبطت ليا في ال nombre de vues وحتى ال taux d'occupation، بقات كيجيب ليا لا des réservations لا والو. Alors شنو مشيت درت؟ درت masquer، بدلت شوية في le prix، بدلت la description، des photos شوية et le titre et voilà le résultat. Alors شوف le 15 4 افريل، شوف فين كانت، يعني كانت هابطة بزاف. Alors une fois درت la masquer وعاود حطيتها، شوف الاخوان شحال طلعت nombre de vues وشحال بقات stable، ومن بعد بدات c'est normal كطيح، وثاني غادي نعاود غير نبدل des trucs وغتعاود ثاني تطلع. Alors تخيلوا معايا شحال يعني ديال les vues اللي جابت ليا 1866 vues في ال total و 25000 مرة و372 اللي طلعت في la première page في ال résultat de recherche. وهنا غادي نمشيو الاخوان باش نشوف يعني تقريبا ال conversion en réservation، مثلا يعني شحال تقريبا عندي في l'occupation اللي عطاتني. تقريبا غادي نمشي ليها. Alors Statia 2 عطاتني 70% في le taux d'occupation، عطاتني 21 ليلة وكانوا عندي des nuitées من Booking الاخوان. Alors كيف ما شفتي، le taux d'occupation كان هبط في le 15، شوف فين هبط الاخوان، و une fois درت لها masquer شوف شحال طلع وشحال بقى الاخوان stable. ودابا عندي 100% في le taux d'occupation. الا شفتي هنا راه عندي 100% le taux d'occupation. علاش انه كنقول لكم هاد les données ضروري الاخوان، خاصك تشوف اليوم مزيان. taux d'annulation عندي 0.01 الاخوان في هاد l'annonce. ضروري نقول لكم واحد القضية مهمه، واحد الغلط كيديروا بزاف الناس هو انه l'appartement ديالهم ما تطلعش في la première page. ولكن الا بغيتي تعرف l'appartement ديالك واش كتطلع في la première page، خاصك تجي هنا. Alors كيف ما قلنا، كتمشي الموني وكتجي l'information، كتجي هنا وكتشوف ال conversion، كتشوف taux d'occupation ديالك وكتشوف شحال les vues وشحال من مرة تقريبا. Alors même غادي نمشي ال conversion و même غادي نمشي نشوف vues وغادي نشوف شحال من واحد دار favori، 15 اللي دار favori الاخوان. Alors واحد الحاجة اللي هي مهمه، بزاف الناس كيديروا واحد الغلط اللي هو خايب بزاف، وانه كيمشيو كيشوفوا l'appartement ديالهم من mode مثلا voyageur، كيديروا recherche المدينة فين كاينين وكتطلع لهم la page ديالهم في la première، تقريبا l'annonce ديالهم في la première page. هذا غلط كبير، حيت Airbnb انت l'hôte ديما تطلع لك يعني l'annonce ديالك في la première page، ولكن انا متاكد ان الناس ما تيشوفوش لك l'appartement ديالك. Alors الحاجة الوحيدة اللي خاصك ضروري يعني مرة مرة تدخل وتراقب هي في هاد l'information وتشوف le taux d'occupation ديالك et conversion. و même يعني مثلا انه انا تقريبا عندي 2.48 conversion d'annonce en réservation، يعني taux de conversion global 0.21. Alors هاد الحوايج مهمين الاخوان، même les équipements يعني اللي خصهم يكونوا région، يعني ضروري تراقب l'appartement ديالك من هنا. هذا هو الموضوع الاخوان ديال اليوم، اللي بزاف الناس كيعرفوا انه خاصك تحط واحد l'annonce، une fois تتخرج l'algorithme، une fois تتبقى في la première page وكتجيب لك مثلا 100% في taux d'occupation. كاينه واحد الحاجة اللي هي مهمة الاخوان، les promotions. انا deux promotions اللي كيعاونوني بزاف غادي نقولهم لك. اول حاجة هي promotion ديال يعني réservation anticipée، يعني شي واحد دار une réservation على un mois، كندير تقريبا واحد réduction ديال 5 حتى 6%. وحاجه ثانية اللي هي مهمة بزاف الاخوان، اللي ضروري خاصها تكون عندك، هي réservation ديال la dernière minute. باش غادي تعرف شحال يعني ال délai ديال واحد كيدير une réservation كيجي. Alors غادي نمشيو هنا وغادي نشوفوا délai entre réservation et arrivée. عرف انه هنا عندي انا في هاد l'annonce 4 jours. Alors عرف انه 4 jours الاخوان، الا مشيت حتى ما جاتنيش une réservation و l'appartement ديالي خاوية وبقى غير 4 jours، عرف انه خاصك دير واحد réduction ديال واحد 15% ولا 20%. علاش؟ Au moins تكرا لك l'appartement ديالك ولا صافي تضيع في ديك les nuitées مثلا اللي مشاو. عرف انه صافي ما بقاش عندك فين غادي. تريزيرفي. وباش تعرفوا انه هادشي ماشي كذبوش، alors كل annonce وعندها رقم بوحدها، délai moyen entre réservation et arrivée. Alors مثلا غادي نمشي لدار سطاتيه واحد، غتعطيني 24 ليلة الاخوان. Alors الا مشيت مثلا هاد دار سطاتيه مثلا 4، غتعطيني 17 ليله، 17 نهار باش يعني délai moyen entre réservation et arrivée. مثلا الا مشيت دار ملكه الاخوان، غتعطيني 29 ليله. ولا مشيت مثلا نقولوا حنا الدوبلكس ستاتيا، غتعطيني 15 تقريبا ليله. Alors هذا الاخوان حاجة مهمة اللي خاصكم تعرفوها. غتسولوني bien sûr منين غادي ناكتيفي هاد les promotions. Alors غادي نمشيو الاخوان ال calendrier، غادي نمشيو لستاتيا 2. Alors غادي نمشيو لل calendrier، غادي نمشيو لستاتيا 2 الاخوان، وغادي نهبط لهنا وغادي ندير ال réduction اللي عندي، وهنا غنديرو plus de réduction، غنديرو هاهي réduction en réservation anticipée و réduction de la dernière minute. الاخوان ضروري خاصكم تاكتيفيهم. علاش؟ حيت parfois كتكون ما بقى لك والو وتدخل يعني في ال réservation وما كتدخل في يعني في انك ما غتبقاش تجيك شي réservation وغتضيع des nuitées. Alors هنا مثلا كاينين شي حوايج اللي ضروري، يعني كما قلت لك، وانه annonce attirante. الاخوان كيف ما شفتوا، انا une fois كندير une annonce كتكون une annonce attirante اللي غتحط في la première page. وهذا اكبر دليل الهضرة ديالي، لانه appartement تقريبا وحده الاخوان. Alors كيف ما شرحنا، alors شوف شحال من مرة شافت 848 مرة الاخوان في ظرف شهر واحد، و10000 مرة وتطلع في la première page في ال résultat الاخوان de recherche. Alors هنا علاش كنقول لكم الاخوان une annonce attirante خاصها تطلع في la première page؟ حيت شحال من واحد عنده des appartements de luxe، des studios de luxe في مدينة اللي فيها taux d'occupation طالع الاخوان. الا كنت انا كندير 70% في الجديده، انت في مراكش، كازا، الرباط، صويره، اكادير، شفشاون، طنجه، تطوان، شحال خاصك دير؟ انت راه خاصك دير 100% الاخوان. Alors هنا علاش كنقول لك انا une annonce attirante خاصك تطلع في la première page؟ وهذا هو السر يعني اللي عندي، وانه عرفت l'algorithme كيفاش كيخدم وعرفت شنو هي une annonce attirante. وغادي نتلاقاو الاخوان في شي فيديو جديد، وما تنساش دير الاخوان like و abonner باش ديما يبقى يوصلك الجديد وتستافد معايا في هادشي اللي كنقول. والسلام عليكم.